ايه خير يا بطني؟ ما تعملي اصوات، ما اديني قاعد لوحدها. اعملي اصوات واعملي زي الزومبي والحاجات دي. ولا انت فرحه لما ايه؟ لما ابقى بديت يا بنت الموضوع، لما ابقى بديت مع واحد، او لما ابقى في اجتماع مهم، او مع ناس مختلفه، او مع ناس غيره، ايه ما عرفهاش تعملي الاصوات بقى. الله يفضحك، الله يفضحك، بتفضحيني. اعملي اصوات يا مخفيه، ما انا قاعد وحدي. ولا انت فرحه الفضايح؟